السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي الكرام. موضوعنا الليلة موضوع شبه وما يدور في شبه وأحداث شبه. في عمق الموضوع وبيان محافظة شبه الذي أصدره بحق تخوين قادة الجيش وقادة القوات الخاصة والنقدة بشكل عام قيادة محور شبوة. التصريح أو البيان بحد ذاته هو قنبلة شديدة الانفجار قنبلة شديدة الانفجار تحمل في محتواها كثير من الشوائب والتهديد والوعيد وسينفذ. وكان أحد عندما ذكر في الأخير يقول ستتحملون تبعيات ذلك. وها نحن اليوم يستعين ابن الوزير بالطيران المسير الإماراتي. الطيران المسير يقصف الجيش الوطني رغبة وتنفيذا ودعما وإسنادا لما ينفذه من مخطط لصالح الإمارات. ابن الوزير قلناها مرارا وتكرارا، ابن الوزير لم يأتي محب لليمن ولم يأتي محب لشبوة أو لأبناء شبوة، أتى من عمق الإمارات من منطلق الجنسية الإماراتية. فهو ليس يعني بمفهومه وإدراكه ذا بأنه خلاص إماراتي ينفذ أجندة. أتحدى أي واحد يذكر مشروع واحد تم استكماله من المشاريع التي انشئت أو المشاريع التي هي يعني في إطار استكمال التنفيذ والإنجاز من مشاريع والخطة الذي عدها بن عدو. لم ينفذ مشروع واحد ابن الوزير. لذلك لم يأتي ابن الوزير إلا أداة للإمارات بلباس الشرعية. الوزير ابن الوزير هو يعتبر نفسه الآن بأنه يدير محافظة من محافظات الإمارات المتحدة الإمارات العربية. ابن الوزير لم يتكلم من فراغ. بيان الوزير ليس من فراغ بل من مصدر قوة، من مصدر تحدي، من مصدر إصرار، من برنامج ملزم بتنفيذه وبحذافيره، برنامج يجعل الجميع خاضعين وخانعين بما تملي عليه الإمارات. ولكن هنا ليست هنا المشكلة. الجميع يعرف ويعلم بأن الإمارات هي اللاعب الأساسي، ولكن المشكلة في المملكة العربية السعودية، المشكلة في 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 غض النظر. والمشكلة الأخرى عندما تلاحظ مجلس القيادة الرئاسي المتواجد في عدن كيف اتخذ القرار وبناء على ماذا تم اتخاذ القرار. من الغباء بأن تصدر قرار قبل أن تشكل لجنة محايدة تنزل بتوجيهات المجلس، رئاسة المجلس، إلى على الأرض يعني تقوم بدور التسليم والاستلام، لجنة. لكن الأمر اختلف تماما. صدرت التوجيهات، صدرت الأوامر والقرارات، ثم
من تم إصدار القرار بالتعيين لهم هم من يعني نزلوا يعني يعملوا دور الاستلام والتسليم من حد ذاتهم. وهنا كانت النتيجة، كانت المشكلة. ثانيا، تحركات المجلس الرئاسي مع الأعضاء والصلاحيات ليست موجودة نهائيا. أين يتواجد يعني المجلس الرئاسي والأعضاء؟ أين يتواجد؟ في المعاشق. طيب المعاشق هذه هي تعتبر محمية كسجن للإمارات. من هم القائمين على حماية المعاشق؟ قوة تابعة للإمارات، لذلك لا يستطيع أن يخرج إلى الحوش. لا يستطيع أن يتحرك بحرية أو ينفذ مهام أو ينفذ قرار أو ينفذ. لذلك المجلس الرئاسي هو راهن الاعتقال بشكل أوضح. العامة ينظروا من منظور الأرض اليمنية بأن المجلس الرئاسي يدير الأمور من الأراضي اليمنية، وهذا أمر خاطئ. العامة فعلا يقول لك خلاص المجلس الرئاسي الآن والحكومة وذا في الأراضي اليمنية، يديروا في الأراضي اليمنية. الجميع يعلم بأن المجلس الرئاسي أقصد الفاهمين في الوضع، المدركين للوضع، المستشعرين للمسؤولية، يعلموا علم اليقين بأن المجلس الرئاسي هو رهن الاعتقال، أي بمعنى في يعني في سجن محصورين، حتى وإن كانت أراضي يمنية. أليس بالأحرى بأن رئيس المجلس زار أكثر من دولة مع أعضائه؟ أين الأولوية للزيارات؟ أليست الأراضي اليمنية المناطق المحررة، أي بمعنى سقطرى، جزيرة ميون، تعز، عدن، يعني حضرموت، المهرة، شبوة، مارب، بهذا الشكل. يعني كان الأحرى بأن يقوم المجلس بجولة زيارة لعدة محافظات. لكن الآن عندما يقول ابن الوزير يرفض القرارات، ابن الوزير متمرد أو الأكعب متمرد أو كذا أو كذا أو كذا، المشكلة ليست هنا بالتمرد. المشكلة بأن مجلس قيادة رهن الاعتقال، وابن الوزير ينفذ توجيهات، ينفذ برنامج أتى من أجله. أما القرارات اتخذت بالإجماع، اجتمعوا يعني واتخذوا القرار. لا يعني اتخذوا القرار وهم واثقين وعارفين بأنهم لن يستطيعوا تنفيذ القرار بشكل رسمي، بشكل سلس، برغبة أو شبوة. الآن ليست شبوة كما كانت يعني سابقا. شبوة الآن يعني هناك توتر قوي، توتر مشحون، بما أنه أغلب القبائل وأغلب القيادات هم في الصف الجمهوري. حتى ابن الوزير يتظاهر بأنه في الصف الجمهوري وهو بعيد عن الصف الجمهوري. يعني هو قد غير الدم اليمني والهوية اليمنية بالهوية والدم الإماراتي. بالعقل، لا أحد عنده عقل وعنده مشروع وطني مخلص يعمل هذا العمل. أنت محافظة معين بقرار جمهوري،
ليس لفصيل أو لجماعة أو لشيء. أنت محافظ بتدير المحافظة بشكل رسمي، باحتواء الجميع، باتخاذ القرارات الصائبة، بشراكة الجميع، بالبناء، بالتطور. بتستكمل ما بدأ به بنعيده، ما بتبدأ من حيث توقف المحافظ السابق. تحتوي الجميع، تبني للجميع. لكن ابن الوزير موطنه ليست شبوة، خذوها مني، موطنه ليست شبوة. ابن الوزير يحمل عقارات، يعني لديه عقارات، موطنه هي الإمارات، موطنه الإمارات، لا يمكن أن يستغنى عنه. لذلك ابن الوزير يخدم الإمارات أكثر مما يخدم شبوة وأبناء شبوة. إضافة إلى ذلك القوات التي تحركت والتي شاركت، أي بمعنى العمالقة. هل تعلموا كم حجم ألوية العمالقة التي شاركت؟ حسب اعتقادي لواءين أو 3 ألوية. هل تعلموا حجم القدرة العسكرية والقوة العسكرية والعدة والعتاد التي يعني يحمل هذه الألوية، يمتلك هذه الألوية؟ والله ولا بالخيال. عندما تنظر من زاوية القوة في فرق شاسع. هذه الألوية واجهت من في شبوة؟ واجهت قوات الأمن الخاصة فقط. قوات الأمن الخاصة لا تملك الدبابة ولا المدفع ولا تمتلك الصواريخ الحرارية ولا تمتلك سلاح شخصي. أكثر سلاحها، أعلى سلاحها هو الدشقة. لذلك عندما تكون القيادة مستشعرة الحس الوطني، استشعار وطني من منطلق، عندما يكون القائد بذل الروح، بذل الدم، بذل ضحى بالشهداء، عاني ألم المرابطين، رابط في الجبهات، سهر تمام من أجل أن يأمن المواطن، تجد القائد مستشعر المسؤولية ويعني ينمي أفراد ويبني قوة مخلصة وخالصة. أغلب الأفراد منتمي يعني منخرطين في بداية المقاومة بالجبهات، شركاء النضال، الفرد مع القائد. في فرق بين من ناضل وضحى وبذل الغالي والرخيص، وفي فرق من أتى من بين البذخ والنعيم والرفاهية، لا يحمل صلة بالانتماء الوطني، وإنما انتماءه الخارجي أكثر من الانتماء الوطني. في فرق. لا نقول بأن يعني برغم أن الضغوط حصلت على رئاسة الجمهورية في حين تم تعيين ابن الوزير، إلا أن من ضحى ومن نضل قبل بهذا القرار احتراما وامتثالا لتوجيهات الرئاسية، وهم يعلموا بأنها بضغط. ولكن نقول يعني أنا أحترم دماء الضحايا، دماء الشهداء، أنين الجرحى، تضحيات. فمن جاء يحمل هم شبوة ويحمل في قلبه خدمات شبوة من أجل أبناء شبوة، سنقبل بمن يحمل هذه الأهداف. إيش اللي حصل؟ حصل العكس. ابن الوزير أتى ناقم ومتعند لهؤلاء الأبطال. نحن نتكلم عن واقع، عن أحداث، عن شخصيات وقادة صنعوا مجدهم بأنفسهم. لم يعني المجد لم يأخذوا من أحد ولم يهدي لهم أحد. صنعوا مجدهم وصنعوا تاريخ لأنفسهم بتضحياتهم وبثباتهم بنضالهم وبإقدامهم وشجاعتهم. لا أحد يستطيع أن ينكر من هو الذي ضحى ومن هو الذي خان ومن هو الذي
الذي خنع، ومن هو الذي نام في البيت، ومن هو الذي أتى من الخارج. لا أحد يستطيع أن ينكر هذا الشيء. ابن الوزير لم يأتي لخدمة أبناء شبوة أو لازدهار شبوة أو لأمن شبوة أو أتى. ابن الوزير أتى ناقم على شبوة وعلى أهل شبوة وعلى مناضلين شبوة وعلى أبناء شبوة، انتهاء خدمة لجنسيته التي يحملها الإماراتية. لذلك عندما تأهبت قوة العمالقة ودخلت خط المواجهة، برغم الحشد، برغم الدعم، برغم الكثافة، برغم فارق التسليح، فارق العدة والعتاد، انهزموا وانكسروا أمام قوة الأمن الخاصة. بسبب إيه؟ بسبب العقيدة الوطنية. عندما تكون عندك عقيدة وطنية وانتماء وطني خالص، انتماء وطني خالص، تزداد عندك العزيمة والثبات والإصرار بأن الباطل باطل والخطأ خطأ. لكن عندما تكون تملك القوة والمال والنفوذ كلها وأنت يعني لا تملك الانتماء الوطني، ولا تملك التوعية الوطنية الخالصة، ولا يعني عندك قناعة، يعني عندك معبأ خاطئ، لا تستطيع الثبات في ميدان القتال ولو للحظة، والله لو تمتلك الأسلحة. إضافة إلى ذلك، أتحدى أي معركة خاضتها ألوية العمالقة بدون غطاء قوي. في أي معركة خاضتها ألوية العمالقة بحكم الضجة الإعلامية يعني بهذا الشكل والزخم الإعلامي والتطبيل للعمالقة، أي معركة خاضتها ألوية العمالقة بدون غطاء قوي. أتحدى أي معركة أخذتها العمالقة أو حررت منطقة بدون غطاء قوي، لا يستطيعون، لا يستطيع. رغم هذا كله واجهتهم في شبوة قوة الأمن الخاصة لوحدها، قوة الأمن الخاصة لوحدها. إضافة يعني من هم قوة الأمن الخاصة؟ الذي هم في الميدان، خليك يعني من الخدمات، من الذي هم موطين النقاط في النقاط الأمنية في المنشآت كذا. هذولا واجهوا 3 ألوية من ألوية العمالقة بكافة عتادها وعدتها وانكسروا أمامهم. ثم إضافة إلى ذلك بعد كل هذا العجز استعانوا بالطيران المسير الإماراتي. ألوية العمالقة يا للعقب، ألوية العمالقة تستعين بالطيران المسير الإماراتي على من؟ على قوة الأمن الخاصة. قوة الأمن الخاصة التي أعلى سلاح تمتلكه هي الدشكة، بينما الدبابة يمتلكها العمالقة، الصواريخ الحرارية، المدرعات، المدافع، الرشاشات الثقيلة، دفاعات قوية، ولكنهم لا يملكون العقيدة الوطنية والولاء الوطني. صحيح يملكوا عدة وعتاد وسلاح، تمام، يملكوا المال، لكن العقيدة والولاء الوطني صفر، لا يملكون. شوف الفرق، كم فرق شاسع بين ألوية العمالقة وبين قوة الأمن الخاصة. قوة الأمن الخاصة من أين أتى قائد القوة؟ قوة الأمن الخاصة من أين؟ من الميدان. يعني لا أحد أن ينكر بأن قوة الأمن الخاصة أفراد وصف وضباط ومرفقاء درب الكفاح والنضال مع قائدهم باللكعب جنبا إلى جنب من أول ما انخرطوا في المقاومة الشعبية. أما قيادة ألوية العمالقة، اقرأ التاريخ
اقرأوا التاريخ وشوفوا من أين أتوا قيادات ألوية العمالقة. حتى إن في قائد أتى من الميدان، أو في قائد من ألوية العمالقة يحمل في أعماقه حب الوطن، وإنما أتباع ينفذوا أجندة وينفذوا مهام. ألوية العمالقة ليست كما يفكر الآخرين، ليست ألوية العمالقة التي تم إنشاؤها حديثا كما ألوية العمالقة السابقة. فرق شاسع، فرق كبير كبير كبير، والله فرق كبير. ألوية العمالقة الحقيقية والأصيلة التي يعني تشكلت من عهد الحمدي، أو ما عندي فكرة من متى، يعني قديمة، ولكن هؤلاء أخذوا اسم ألوية العمالقة وهم ليس بعمالقة. أما ابن الوزير فهو زي ما قلنا لكم أتى إلى شبوة لتنفيذ مهام، والآن بدأ تنفيذ المهام بالشكل المطلوب. ثم أثبتت الإمارات بأنها يعني يا ابن الوزير نحن بندعمك بكل ما نملك، ننتظر منك الإشارة وننتظر منك الإقدام والبدء. وها هي الآن أثبتت الأيام والمواقف ما قاله ابن الوزير ليلة أمس أو ليلة أول أمس في بيانه التهديدي. إضافة إلى ذلك لا يستطيع المجلس الرئاسي تغيير أي شيء من الواقع. شبوة الآن غرقت في الدم. شبوة الآن اليوم يعني حصيلة الشهداء من القوات الخاصة والأمن ما يقارب 50 شهيد وعدد كبير من الجرحى. هؤلاء الشهداء لم يستهدفهم مدفعية العمالقة، ولم تستهدفهم قذائف العمالقة، ولم تستهدفهم دبابة العمالقة، بل استهدفتهم الطيران المسير الإماراتي التي استعان بها ابن الوزير لقصف شعبه، لقصف الأبطال الذي ضحوا بدمائهم وناضلوا وصمدوا ثبتوا حينما كان هارب أو ساكن في الإمارات. أما من ناحية الوحدة ما وحدة أو إنزال العلم أو رفع علم أو فاطمئنوا اطمئنوا اطمئنوا اطمئنوا، والله بأن أبناء شبوة على الأغلب وطنيين وحدويين جمهوريين لن يهزهم أي شيء. واعلموا كل علم بأن لا يمكن لابن شبوة وحتى وإن في قلبه ضغينة أو شيء من الوحدة أو لجهة الوحدة، لكن لا يمكن أن يدوس العلم أو يسقط العلم. وإنما الأدوات الرخيصة من أبناء يافع، البعض من أبناء يافع والبعض من أبناء الضالع فقط. أتحدى أي واحد أن يأتي بابن شبوة وهو يدوس العلم، وإنما أصحاب القرية هذه أفعالهم. هل تعتقدون الوحدة ثابتة
بثبات أبطالها أبناء شبوة. أبناء شبوة وحدويون عبر الزمان، عبر التاريخ، مناضلين شرفاء أحرار. لا يعني لا يمكن، مستحيل أن تأتي بسلطان وتحوله إلى جمهوري. أتحدى عبر الزمن أن يتحول سلطان إلى جمهوري، أن يتحول سلطان إلى وطني. على مر التاريخ السلاطين كانوا أداة من أدوات بريطانيا. كيف تحولت العمالة إلى وطنية في لحظة؟ مستحيل. لذلك لا تستغربوا من أفعال ابن الوزير. ساندوا وادعموا وحدة الصف، الالتحام، الثبات، القوة، الإصرار. الآن شبوة تواجه معركتين: معركة الإمارات معركة صريحة شبوة تواجه معركتين: المعركة الأولى مع الحوثي وهي المعركة الأساسية. المعركة الثانية فهي واضحة وضوح الشمس بأن الإمارات تستخدم أدواتها وتحرك أدواتها حينما أرادت ومتى ما أرادت. سخرت لأدواتها كافة السبل، كافة الدعم المالي والعسكري والسياسي والمعنوي، مسخر لهم كافة السبل. واليوم أثبتت الإمارات بأنها يعني أضافت إلى أدواتها الرخيصة في اليمن الطيران المسير. الطيران المسير يشارك ويقصف أبطال شبوة بغض النظر كانوا يعني الانتماء انتماء شبوة. هؤلاء الأبطال اللي راحوا ضحية، شهداء شرفاء، راحوا من أجل شبوة، وهم من أبناء شبوة ومن أقيال شبوة وأحرار شبوة وشرفاء شبوة. لم يذهبوا إلى أي مكان لكي يعني يستشهدوا من أجل المال أو يستشهدوا من أجل الحفاظ على أمن شبوة والدفاع عن شبوة وتثبيت الأمن والاستقرار للمواطن وازدهار شبوة بالتنمية، بالعلم، بالتعليم. ولكن هذا الشيء أغاض الإمارات مما أدى إلى تحريك أدواتها في شبوة وغير شبوة. لذلك لا قلق على الوحدة، لا قلق على شبوة. شبوة ستنتصر على كافة المؤامرات. شبوة شامخة بأبنائها، شبوة شامخة بأبطالها. نحن لا نميل ولا نتكلم عن حزب أو نروج لحزب أو ندعم حزب أو نخون حزب. نحن نتكلم على أبناء شبوة، أبطال شبوة الأحرار. لا، أنا شخصيا من قناعة أتكلم وأنصف أبطال ضحوا صنعوا مجدهم. لن نستطيع أن نمنح مجد لشخص ما دام الشخص هذا لم يصنع مجده في نفسه. هذا تاريخ، هذا مجد، هذه تضحية، نضال. لن تستطيع أن تزور تاريخ أحد أو تضيف تاريخ لشخص دون أن ينسب إليه هذا التاريخ. ولذلك الإمارات المتحدة العبرية لا تريد أن يكون هناك ناس شرفاء مناضلين قدموا التضحيات، حبهم وولاءهم لوطنهم، حبهم وولاءهم لمن حولهم، حبهم وولاءهم لأبناء محافظتهم. مستحيل أن ترضى بهذا الشيء. الإمارات تستخدم سياسة بريطانيا أيام الاحتلال البريطاني. دائما الإمارات سياستها كسياسة بريطانيا.
فاستخدم الضعفاء بريطانيا. أتحدى يعني التاريخ، هذا تاريخ، أتحدى أي واحد يقول بأن بريطانيا استعانت بالشجعان أو استخدمت الأبطال، وإنما استخدمت حثالة القوم، أرذل القوم. وكذلك الإمارات لم تستخدم الشرفاء. أتحدى الإمارات أن تجلس تناظر الشرفاء الوطنيين المخلصين، تبتعد عنهم، إنهم يعرفوا الحقيقة، لا يعني ينصاعوا، ولا يعني يقدموا التنازلات، ولا يخنعوا، ولا يعني يرضخوا للمادة ولا للابتزاز. ولكن الإمارات دائما تختار وتنتقي أرخص الناس لكي تستخدمها أدوات ضد الناس الشرفاء. ما هو الجريمة التي ارتكبت بحق المحافظ أو بحق ألوية العمالقة بحيث يشن هجمة شرسة على قوات الأمن الخاصة؟ يعلم الجميع بأن السبب هو إيش؟ ديانة محملة بالقناصة، محملة بالأسلحة، بالطيران المسير، محملة تم احتجازها والتفتيش، يعني التفتيش والاحتجاز، تم كشف يعني ما تحمل هذه الديانة. قامت الدنيا وقعدت. طيب مهام الأمن الخاصة في النقطة إيش؟ الفرد الجندي إيش مهامه؟ هو التفتيش لسلامة البلد وسلامة أمن المواطن وسلامة. طيب أنت تحمل هذه الأشياء. لذلك سينهزم ويولون الدبور من أراد الشر لشبوه للمحافظات الأخرى، لمن أراد الشر، لمن أراد الخراب والدمار. والله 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 سينهزم، لأنه لا مقال. المواطن الشبواني مواطن حر وشريف، لا يمكن أن يقبل بمثل هذه المهزلة. شبوه الشعب والمواطن يتطلع، ضحى وناضل وثبت ووقف وقدم التضحيات من أجل إيش؟ من أجل أن ينعم بالأمن بالسلام، من أجل أن ينتشر التعليم، من أجل تنمية المحافظة، من أجل الخدمات، من أجل شيء. بعد هذا بدأ أبناء شبوه يعني يشاهدوا النور في المحافظة. أتى ابن الوزير ليهدم أو يطفي هذا النور، ويعني يزرع الفتنة والاقتتال في أبناء المحافظة، في أوساط أبناء المحافظة الذي هم شركاء في النضال، شركاء في التضحية، شركاء في دحر الحوثي، شركاء في الثبات، شركاء في المال، شركاء في الخسارة، شركاء في التنمية. لن يقبل بهذا الشيء أي أحد. أبناء شبوة وشرفائها لا يهمهم من هو المحافظ أو من هو القائد أو من هو، قبل كل شيء يهمهم من يحافظ على الأمن وعلى الأمان وعلى وحدة الصف وعلى من يخدم المجتمع. من حين تم تعيين ابن الوزير لم يشاهد أبناء شبوة مشروع واحد تم إنجازه أو تم استكماله في شبوة. أتى ابن الوزير ليحمل في أعماقه مشروع كبير، مشروع إماراتي بامتياز، عنده مخطط يريد أن يمرره وينفذه، متناسيا تضحيات الشرفاء، تضحيات الأبطال، شهداء المحافظة، شهداء القبائل، جرحى المحافظة. لا يعني لا يعيرهم أي اهتمام. هم الوحيد كيف ينتصر ويفوز
برضاء الإمارات، تكون راضية عنه بأنه نفذ المشروع الذي تم تعيينه من أجله بسلام ونجاح، حتى ولو على حساب دمار محافظة شبوة. هل يفكر ابن الوزير بأن إذا استمر الاقتتال في محافظة شبوة بأنه سيظل محافظ لمحافظة شبوة؟ هو يعلم هذا الكلام بأنه لا يعني ما يهموش. الأهم هو أن يزرع الفتنة والاقتتال في محافظة شبوة. تحياتي بس. وانتقل إلى الإمارات، وصل الرسالة، نفذ المهام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم. شبوة بخير، أبطالها وأحرارها بخير. نسأل الله السلامة والتوفيق والسداد، ووفق الله الجميع، رحم الله الشهداء وشفى الله الجرحى، ولعنة الله على من أشعل الفتنة في شبوة وغيرها.